اللهم إليك نشكو ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهوانا على الناس، يا أرحم الراحمين، أنت رب المستضعفين، وأنت ربنا إلى من تكلنا، إلى بعيد يتجهمنا أم إلى عدو ملكته أمرنا؟ إن لم يكن بك علينا غضب فلا نبالي، لكن عافيتك هي أوسع لنا. نعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه الأمر الدنيا والآخرة، من أن تنزل علينا غضبك أو تحل علينا سخطك، لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم رب القوة والعزة انصر إخواننا في غزة، اللهم يا رب القوة والعزة انصر إخواننا في غزة، اللهم كن لهم عونا ونصيرا ومؤيدا ظهيرا. اللهم عليك بعدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحم إخواننا الموتى الشهداء في غزة، اللهم تقبل شهيدهم، اللهم تقبل شهيدهم، اللهم اشف مريضهم، اللهم اشف مريضهم، اللهم أمن روعاتهم، اللهم أمن روعهم وأطعم جوعاهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم منزل الكتاب، مجري السحاب، هازم الأحزاب، أذق صهاينة شر عذاب، اللهم اهزمهم واجعل الدائرة عليهم يا سريع الحساب. اللهم إن الصهاينة قد طغوا وبغوا وتكبروا في الأرض وقتلوا رجال المسلمين ورملوا نساء المسلمين ويتموا أطفال المسلمين، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم اسحقهم واكبتهم واقذف الرعب في قلوبهم يا عزيز يا وهاب. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم أنزل عليهم رجزك وعذابك إله الحق، آمين. اللهم طهر المسجد الأقصى من الصهاينة المغتصبين، اللهم طهر المسجد الأقصى من الصهاينة المغتصبين، اللهم اجعل المسجد الأقصى شامخا عزيزا، وارزقنا صلاة فيه قبل الممات يا رب العالمين. اللهم إنك قلت وقولك الحق، ادعوني أستجب لكم. اللهم إنك قلت وقولك الحق، وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، يا قريب ممن دعاه، يا قريب ممن دعاه. بآياتك عرفناك، وبجهلنا عصيناك، رأيناك رحيما فرجوناك، قريبا فدعوناك، ولولا حلمك ما سألناك. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، من ندعوه وأنت المقصود، ومن نرجوه وأنت رب العزة والجبروت. اللهم ردنا جميعا إليك ردا جميلا، اللهم ردنا إليك ردا جميلا، اللهم رد أمة محمد إليك ردا حميدا. اللهم اجمع كلمتهم على الحق، اللهم سدد ألسنتهم، اللهم وحد صفوفهم يا ذا الجلال والإكرام.
اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناءً عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.